والإخوة الكرام، السلام عليكم. تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. في هذا الفيديو الإخوان، اسمحوا لنا على هذا الغلط. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يغادرونا 10 ديال الحمامات. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. هاد الكوبله هادي راه يلاه لحت الفيديو بشي ربع ساعه، تبارك الله تبعت هاد الذكر مع الانثى ديالو. ما نطولش عليكم، نحطوها. انا الخوت تولعوا ليا في المليح المليح، تبارك الله راه كيطير الاخوان، راه ما تيبومبيش. خليوها الى تلقح المولاها ماشي مشكل معنا. الحمام تنبقى نفرقو، ما تنبغيش نخليهم يتلاقحوا، ما تيبقى يبيضوا ليا الاخوان. ها نتوما، ها هي هاد النتيوه اللي قلت لكم راها فيها بيضة وغتبيض بيضه، هاي ها ديالها، وهذه راه ديال الخينيسي. هاد النتوه بالهياجه تبارك الله بيضات، بسم الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. السواد سواد عيوني يا عيوني، تبارك الله. الكوبله الثانية بسم الله ما شاء الله، تبارك الله. الذكر كيفاش ولا كيبان من بعد ما ولف الاخوان. الحمام راه فاش كيولف راه ماشي بحال فاش كتجيبو اول نهار، وماشي بحال فاش غيولي كيطير عندك ويوكار ويشد بلاصتو. تبارك الله. شوفوا على كوبله هذه غتمشي لطاطا، مدينة طاطا ان شاء الله الرحمن الرحيم. واحد المولوع اول مرة غياخذ من عندنا شي بياسه، مرحبا به، الله يدخلها عليه بالخير. شوفوا الكوبلات الاخرين بسم الله ما شاء الله، تبارك الرحمن تبارك الرحمن. الكناريوس المحبوب ديالي انا كناريوس والسيفيانوس بسم الله ما شاء الله. المهم الاخوان حتى هاد الكوبله راه غادي تمشي، اللهم بارك. وانت 2022 باقي صغيرة وتهرسوا لي هادوك الريشات في البوتشي ديالها وانا نحيدهم. وهذا هو الحل ديال هادوك الناس اللي كيبقى راه حتى الذكر بحال دابا غتشوفوا حتى الذكر من التحت. المهم كافاده الاخوان، شي هذاك الشيء الابيض نتفوا ليه من يبداو يتهرسوا ليه شي ريشات. معنا كنت كنعقل ديك الساعة فاش يلاه بديت الولاعه كنت كنعاني من هذا المشكل وما كنتش كنعرف الحل. هو الحل بسيط جدا، هو انك غتنتفهم ويعاودوا يخلفوا ليه صافي بكل بساطة. هادشي اللي كاين. هذه هي الكوبله الثالثة الاخوان. نشوفوا الكوبله الرابعة، الله يدخلهم على مولاهم بالخير. هاد جوج كوبلات هادي واللي من وراها غيمشيو لخريبكه ان شاء الله الرحمن الرحيم، مدينة خريبكه. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. والمليحه الاخوان اللهم بارك. والله الا كنحمد الله وكنشكروه على الثقة اول حاجة اللي كيديروا فينا الناس، اللهم لك الحمد. كنسال الله دائما انني نكون عند حسن الظن ديال اي واحد دار فيا الثقة، وكنتمنى من الله عز وجل انه ما نتحاشمش مع شي واحد، فهمتي؟ لان في شي بعض المرات كاين شي حمام يعني كيبان لك بصحة جيدة ولكن يقدر ما يسخرش لمولاه، الله اعلم. غير هي هاد النسبة كتبقى نسبه قليله. اللهم لك الحمد. اغلب الا ما غاديش نقول جميع الناس اللي شراو من عندي الحمام ما عمر شي واحد تشكى ليا من شي حاجة او فهمتوا الاخوان، ولا شي مرة عيط لي شي واحد، تقدر تكون حاله ولا جوج حالات وعالجت المشكل. عيط ليا بنادم يعني اشتكى من واحد المسالة وعالجت معاه المسالة ديالو، صافي صيفط ليا حمامه وبدلت ليه حمامه، يعني واخا كاع انه ماشي مني انا الغلط ولكن ماشي مشكل، غير في اطار ان جميع الزبناء يبقاو راضيين عليك ويبقاو يعني كلشي فرحان وكلشي بخير وعلى خير. هذا الشيء اللي كاين. المهم هاد الكوبله هادو راه ما مكوبليينش، يعني راه الذكر في جهة والانثى في جهة، والذكر شي شوية كيخاف خويوي في هاد الذكير غير في الكاج، اما في بلاصتو راه محيح. المهم هذه هي الكوبله الرابعة غتمشي لخريبكه. ومعانا واحد الكوبله حتى هي النيس ديال واحد الشخص اخر ما كيعرف هذا ما والو، حتى هو خدا كوبله ديال الكناريوس في خريبكه النيت كاين. بسم الله ما شاء الله، تبارك الله الاخوان. حتى هاد الكوبله غادي تغادرنا لمدينة خريبكه ان شاء الله. انتم الاخوان شوفوا 5 ديال الكوبلات اللهم بارك، كاملهم بصحة جيدة، كاملهم مستوى زوين.